نحير في الناس اللي يقول لك jamais لا كليناهم ولا ما ناكلوهمش، pourtant يجوا بزاف شابين، يطيبوا الزبده، يذوبوا في الفم، surtout الا درتو لهم هاد التتبيله ورافقتوهم بهاد ال sauce fromagère السريعة بالخف توجد، تضربوا 2 كيلو منهم وما تشبعوش. ايا نديروا الوصفه. هنا نجيب كمية على حسب اللي راكم باغيين، نزيد لها واحد ياوخت طبيعي، غرف طوماطيس تاع القوطي، ملح حرور، شوية توابل تاع الدجاج، وزدت هنايا الفلفله حمراء. نزيدوا شوية تاع الزيت، تقدروا ديروا زيت زيتون، شوية تاع السكنجبير، ونعصر عصره تاع الليم. نخلطهم مليح مليح حتى يدخلوا داك التوابل فيهم. نجيبو هنا بلاطو تاعنا اللي يدخل الكوشة، نديرو له papier cuisson، نستفوهم كاع كيما هكا، وغادي ندهنوهم بالحسل، يعطينا واحد التحميره ويرجعهم بزاف بزاف بنان. هنا ندخلهم الكوشة يطيبوا من تحت ومن بعد نشعلوا ليهم الفوق. للصلصه عندي علبة يوخ طبيعي، نفس العلبة درتها زيت، وغادي نجيبو هنا فروماجيو اللي غادي يهنيكم من البنه. هذا الجبن طبيعي وعندهم même الجبن تاع ثلاث اجبان، ندير منه مغرف كبيره، المعدنوس، نرابي فيها شوية تاع الثوم، ملح، شوية توابل تاع الفرماج وشوية تاع الحرور. تطحنوا كلش بال bras mixeur ولا بال hachoir، تحصلوا على واحد la sauce قمة في البنه بزاف شابه. هنا راهم طابو، تحطوهم هكا، تزوقوهم، تحطوا في وسطهم ديك la sauce. جربوهم بصحتكم.